احسن شيء الدم اللي بالعين، ما اعرفش. علاج الشخير المزعج، مفيش حد ما بيشخرش، بس ما تزعجش نفسك انت يعني. وايه الامر هيبقى سهل ان شاء الله. استنشق بميه وخل. استنشق، نجيب خل، معلقه خل على كوبايه ميه، استنشق بيها، تقفل كده، بس اهم حاجه تدخل ميه هنا عشان تسلك الدنيا دي كلها. وبعد كده تنام على جنبك اليمين، ما تاكلش قبل ما تنام يا سيدي. حاجات كتير كده حلوه يعني. يعني ايه افضل طريقه لتنظيف القولون؟ يعني انا اقول لكم على طريقه ليا وحشه واقول لكم انتوا طريقه حلوه؟ ما هو كلها واحد. علاج نوبات الهلع، ما اعرفش والله. علاج الاذن، مالها الاذن؟ الم الحلق، حاضر. علاج التهابات العصب السامع، قلنا في مصر يا اخوانا. ماشي. خل ابيض، اي خل. صفير الاذن. اه. طب ممكن تطلعي كده لو سمحت؟ انا جربت الحقنه كويسه، طب الحمد لله. شرب السيراميك اهو، هيقول لك شرب السيراميك بقى. طب ما انت عارف شرب السيراميك، روح اشربه عشان تعرف وترجع تاني تنضف قولونك. مش عارف انا. ما انا جربت سيراميك وبذر قطونه ونيكولاكس وحبه الملوك كل حاجه، كل حاجه جربتها. ما انا لو ما جربتش هقول. سيراميك اصلا، يعني النبي صلى الله عليه وسلم لما تكلم عنه، هو النبي كان بياكل ايه؟ والامراض اللي كانت موجوده ايام النبي كانت موجوده دلوقتي؟ اه، هيمشي لك بطن، بس كتره هيتعب لك جدار المعده. والنبي قال ما خلق الله داء الا وله دواء. شو اللي قال كده برضو؟ علمه من علم وجهله من جاهل. ماشي. حس حكه بالعين. سيراميك عشان تشربه يا استاذنا